شو بتحبوا تشربوا؟ قهوة بدون كافيين لو سمحت. تكره معي هيك. ما بدك شي معها؟ لا ابدا. لكان اثنين قهوة اذا سمحت. على عيني. ما دام ما بدك قهوة بدون كافيين معناته ما بدك تسهر. عندي سهر ولازم فيق بكير. معك حق. انا شايفك مرتاحة رغم الظروف يعني. تقصد يلي مريت فيه؟ وحالات الموت اللي مرت على راسي؟ لا تواخذيني، الحقيقة ما كان بدي افتح لك جروحك. ما في داعي للاعتذار. لازم احكي عن جروحي مشان اتقوض عليها. مزبوط، بس كان أفضل لو ما حكيت. تفضلوا لحضرتك بدون كافيين. يسلموا ايديك. شكرا. صحتين. ما عم تفكري ترجعي على البلد حاليا؟ ما بقي لي هذا هنيك هلدون. حياتي صارت هون هلا. بربي كنان، انوار بيك وشهرزاد هانون، هدول هون صاروا عيلتي. ملك، يا الله ملك، وقفي شوي. ما بصير تعملي معي هيك. انت بدك تتغير مالك، قاعد معي وناطر حتى اغفل شوي مشان تغازل وحده ثانيه. مو معقول اقبل بهذا الوضع، هذا التصرف اسمه وقاحه. القصه كلها صدفه يا ملك، مشان الله ما تكبريها. مفكرني مو منتبه على حركاتك؟ انا مالي عمياء. طيب خلينا نتفاهم شوي، تعي معي. انا مالي راجع، روح لحالك لحق البنت قبل ما تمشي. بس ملك تخنتيها. ايوه ايوه ايوه، شو يلي عم بيصير هون؟ شو يا حلوين؟ شوفوا هالصدفه الحلوه، هاي ليلى والمجنون. والله كأنهم عم يتخانقوا. شادي؟ شادي ايه؟ برافو انك ما بتنسي. ذاكرتك ممتازة، شطورة، بتحفظي اسم كل واحد بتاخديه على بيتك، مع انهم كتار مو هيك؟ سافل. وانت شو عم تحكي؟ مالك اوغلو. لساتك بطل؟ بتحب تجرب؟ بنصحك ما تجرب. تعال، قرب، تعال شوف. مالك مالك مالك، لا تتهور، هدول كتار. بعدوا عنه، اتركوه، بعدوا عنه، اتركوه يا كلاب، اتركوه. تتقوي علي، والله لكسر راسي. يا حيوان، عم قلك اتركوه، اتركوه رح تموتوه. يا ناس يا عالم ساعدوني، يا ناس يا عالم ساعدوني، حدا يجي يساعدني. يا ناس بطل، يا ناس بسرعة دخيل، ما حدا يجي يساعدنا. عامل لي حالك رجال، عم تتعاوى انت شو؟ مالك صار لك شي؟ طب بيدي هالكاميرا يا اخي.